السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بأحوال جيدة يا رب. اليوم غادي نصيبوا إن شاء الله غاتو بلا موس وشوكولا. نبداو بمقادير على بركة الله. كيف كتلاحظوا هنا عندي 3 ديال البيضات، عندي 50 غرام من الدقيق يكون الدقيق الممتاز، وعندي 50 غرام من سكر حبيبات، 10 غرام من الكاكاو، وعندي هنايا تقريبا شي 50 غرام ما بين الكركاع واللوز. في اناء كنديروا قبيصه الملح، وكناخذوا 3 البيضات كنديرهم في هذاك الاناء وكنطربوا بالباطيغ. هنا كنبقاو نطربوا حتى كيتضاعف لينا الحجم. حنا كنطربوا وكنضيفوا السنيده بشويه بشويه، وحنا كنضيفوا السنيده حتى كيطلع لينا الخليط ديالنا كيولي على لون ابيض. هنا بعد ما طربت البيض ديالي مع السنيده كيولي القوام ديالو على هذا الشكل هذا، يعني كيتضاعف الحجم ديالو. وهنا كنبداو نزيدو الدقيق ديالنا تدريجيا وكنخلطو من الاسفل للاعلى، من الاسفل للاعلى، يعني ما كنخلطوش عشوائي، كنخلطو على هاد الطريقه. ونسيت ما ذكرتش لكم في البدايه ديال الفيديو ان هاد الكاطو هذا الوصفه ديال اليوم انا قسمتها على جوج ديال لي فيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل. الفيديو الاول هو فيه لاموس ولا جينواز ديالنا، والفيديو الثاني فيه الكلاصاج وطريقه تزيين الكاطو ديالنا. فوالا باش ما يجيكمش الفيديو طويل حاولت انني نقسم الوصفه على جوج. فوالا ملي كنكمل الدقيق ديالي كنزيد الكاكاو، ودائما كيف قلت لكم من الاسفل الاعلى، من الاسفل الاعلى، وما تكبوش الخليط كامل، يعني تدريجيا. فوالا وكنكمل الخلط. علاش درت لكم لا فيديو على جوج؟ باش اللي بغى غير الكلاصاج يشوف، بغى غير الوصفه ديال الكلاصاج بوحدها يقدر يدخل الفيديو ديال الكلاصاج، ما يجيش طويل هكا، يقدر يتفرج غير في داكشي اللي بغى. واللي بغى لاموس بيان سور راه غادي يتفرج في لا فيديو تاع لاموس، واللي باغيهم بجوج راه يتفرج فيهم بجوج. فوالا كنكمل على هاد الطريقه، وكنخلط دائما بنفس الطريقه من الاسفل، زعما من هكا كنجي وكندور هكا وكندور وكنضرب هكا، بحال ملي كنبغيو نصايبوا لي ماكارون هكا، باش هذاك البيض ديالنا ما كيهبطش لينا. هنا بعد ما تخلط ليا الخليط ديال الجينواز غادي نجيب شي طاوه اللي غنفرشها بان بابي كويسون، وغادي نكب فيها الخليط. ممكن ديروا اطار اللي بغيتو على شكل اللي بغيتو، على شكل اللي غادي تصايبوا به الحلوه ديالكم. فوالا كنكب على هاد الطريقه. وهنا كنجيب الكركاع واللوز وكنصبهم على الخليط. علاش كندير انا هاد المرحله؟ باش بلا ما كنبقى نقلب على هذيك الطبقه اللي كتكون مقرمشه اللي بالشوكولا والفويتين، يعني كنحيد عليا بزاف ديال المراحل. فوالا الا لاحظتوا انا ما كبيتش في الجناب، علاش؟ حيت مازال غادي نقطعها بلو سيركل ديال اللي غنصوب به الكاطو ديالي. في الاثناء كنكون شعلت الفران، كيكون شاعل من الفوق ومن التحت على درجه حراره 180، والمده ديال 10 ديال الدقائق، يعني ما كتفوتوش 10 ديال الدقائق في الطياب. حطيت دابا لا جينواز ديالي طيب، وغادي ندوزو المقادير ديال لاموس وشوكولا. هنا عندي 2 صفار بيض، وعندي معلقه ديال سكر سنيده، 220 مليلتر من الحليب، وهنا عندي 400 غرام من شوكولا غيش، يعني ماشي شوكولا اللي عادي، كتاخذوا له شوكولا غيش. وهنا عندي 500 غرام من الكريمه السائله. فوالا انا كنستعمل دائما هولالا في هاد الحلويات، هاد لي غاتو كنستعمل فيهم هولالا. فوالا كناخذوا هاد اون كاسرول كنديروا فيها هذاك الحليب ديالنا كيسخن واحد شويه،
وكناخذوا هذيك معلقه ديال سنيده كنخلطوها مع صفار البيض وكنخلطو مزيان. فوالا وكناخذوا معلقه من داك الحليب ديالنا اللي كيسخن، كنحاولوا ملعقه ولا جوج كتخلطوا على داك صفار البيض وسكر سنيده هكا باش ما كيتجمعش لكم ملي كتضيفوه على النار، ما كيتجمعش فوالا كيبقى سائل. وبالنسبه للحليب ما كتسناوش عليه حتى كيفيض، اون فوا كتشعلوا البوطه كديروا هاد المراحل اللي شفتوا معايا، ومن بعد كتبقوا ديريكتومون وكتخلطوا بالفوي لمده ديال 2 حتى 3 ديال الدقائق وكتطفيو عليه النار. بعد ما خليا الحليب ديالي مع صفار البيض وسكر سنيده كنجيب هذاك الاناء اللي فيه لو شوكولا وكنصب عليه الخليط، كنتسنى لمده ديال 2 ديال الدقائق، من بعد عا باش كنبدا التحراك ديال الخليط ديالي. انا غنبدا نخلط حتى كيذوب ليا لو شوكولا ديالي مع الحليب مزيان وكنخليوه على جنب. من بعد كندوزو للكريمه. بالنسبه للكريمه دائما كنخدموا بها وهي تكون بارده، يعني قبل ما تخدموا الكاطو ديالكم ديروها في الثلاجه واحد 2 ساعتين ديال المكانه، ومن بعد ديك الساعه ممكن انكم تخدموا بها، كتجيكم سهله حتى في الخدمه دغيا كتطلع. بعد ما تخلطت لي عفوا الشوكولا ديالي هنايا غادي نخليها على جنب وغادي ندوز للكريمه. كيف قلت لكم الكريمه انا هنايا عندي بارده، غادي نطلعها مي ما غاديش نطلعها مزيان، غنطلعها غير شويه، يعني كتبقى شويه خفيفه في الايد، ما كتطلعوهاش مزيان حتى كتولي قاصحه، كتطلعوها غير كيف كنقولوا دومي مونطي. الوغ كيف كتلاحظوا الكريمه ديالي بعد ما طلعتها غير شويه ما طربتهاش بزاف، ميم با 3 مينوت كتولي على هاد الطريقه، يعني كتبقى كريميه. وهنا غادي نبدا نزيد بشويه الخليط ديال الشوكولا، وغادي نبقى كيف درنا لاجينواز غنبقى ندور من الاعلى للاسفل، وانا كندور حتى كتخلط لينا لاموس ديالنا. فوالا كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح والوصفه تكون حتى هي واضحه في الصوره. غنكمل على هذه الطريقه حتى نكمل لاموس ديالي. في هذه الاثناء انا راه ديجا جبت لاجينواز وحطيتها تبرد. الوغ هنا بعد ما وجدت ليا لاجينواز ديالي كتجي على هذه الطريقه. كيف كتلاحظوا انا قطعتها على شكل كير حيت غادي نديرها في مول اللي على شكل قلب. فوالا ودائما الجينواز كتقطعوها صغر من المول اللي غادي تخدموا به. فوالا الوغ هنا الطريقه بسيطه جدا. كنشدوا لاموس وشوكولا ديالنا اللي كنفرغوها كامله، كنديروها كامله حيت ما درنا حتى شي لا انسير دو شوكولا لا حتى شي حاجه دو كراميل باردون، ما كاين داخل والو، يعني خاويه. ومن بعد فوالا على هاد الطريقه كتخويو طريقه لي بسيطه جدا. وكتاخذوا لاجينواز ديالكم كيف كتلاحظوا راه كتجي مفشفشه وكتجي عامره باللوز والكركاع. وصفه لي ناجحه 100%، سواء المبتدئات سواء الناس اللي ديجا بروفيسيونيل في مجال الحلويات. فوالا وكنغطيوها فيلم اليمونتير وكندخلوها للمجمد من 6 سوايع حتى ل7 الا بغيتو تصايبوها في الليل وتخرجوها الغد ليه ممكن، سينو الا كنتو مزروبين من 6 حتى 7 السوايع. وما تنساوش بيان سور تفرجوا في الفيديو الموالي باش هكا تشوفوا الطريقه ديال كلاصاج وتشوفوا الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. الوغ الفيديو ديال اليوم انتهى. ما تبخلوش عليا بلي لايك وبالاشتراك في القناه اللي مازال باقي ما اشتركش، ونتمنى الكاطو ديال اليوم يكون نال اعجابكم وتجربوه لانه فريمون كيجي لذيذ بزاف.
تقريبا نفس المذاق ديال هذاك الشيء ديال لي باتيسري، غير هو كتعرفي راسك شنو حضرتي. الحاجه ديال الدار دائما كتبقى زوينه وكتبقى عندها واحد القيمه اكثر. فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وكيف قلت لكم ما تنساوش تدخلوا تشوفوا الفيديو ديال الكلاصاج، وبيان سور تشوفوا الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا. خليتكم على خير والى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله.